روايح مشاهدينا ما بقدر خبركم، أكلة كتير طيبة. رحبوا معي بالإعلامية سنا نصر. بتعملي sport؟ يعني أنا حدا كتير active، بعيش حياة صحية. صحي وسريع، الجمعة 5:50 المساء على الجديد.